السلام عليكم. صباح الخير، صباح الجمال والسعادة، صباح الحب والسلام. النهاردة 26/11 في سنة 1990 قام شاب مصري باختراق الحدود المصرية الإسرائيلية ونفذ عملية اغتيال. أنا النهاردة مش بمجد ولا بجرم أي حد من أطراف المشكلة. احنا بنقول الموضوع وبنناقشه وبناخد منه الخبرة والعبرة اللي ممكن تفيد مش بس الأفراد، بل يا رب كمان إنها تفيد حتى الدول. إيه اللي حصل في مشكلة محمد حسن محمد؟ جندي مصري واقف على الحدود المصرية في النقطة بتاعته، الحدود المصرية الفلسطينية اللي فيها الكيان الصهيوني. حصل إن العلم المصري اللي متعلق في المكان اللي هو فيه طار، وقع هو في مكان مرتفع، فطار العلم وقع جوه الحدود الإسرائيلية. فما كان من الجندي الإسرائيلي اللي أكيد برضه الميديا والتفكير المتطرف مسيطر عليه، قام بإهانة العلم المصري. الحدوتة كلها أكيد يعني معظم الناس عارفينها. الراجل الصهيوني ده بفكره المتطرف اللي مش بيحترم البلد اللي بينه وبينها جوار، واللي بينه وبينها معاهدة سلام، واللي المفروض إنه يحترم مشاعر الناس اللي فيها، زي برضو ما المفروض إن الناس التانية بينهم وبينه معاهدة سلام المفروض إن هم يحترموه ويدوله الأمان. لما وقع العلم ما كان من هذا الإسرائيلي إلا إنه أخذ العلم، وربنا يا رب يعز كل بني آدم ويرفع راية أعلام الحق اللي مش مغتصبة لحق حد. أخذ العلم ونظف بيه الحذاء بتاعه. مش بس كده، على العهدة على الراوي احنا طبعا ما شفناش، لكن الخبر بيقول إن هذا الرجل في اليوم التالي جاب زميلته وبدأوا يمارسوا علاقتهم الحميمة على العلم كنوع برضه من الامتهان للعلم. بالتأكيد أي شخص في الدنيا بيتربى على إنه يحترم علم بلده، وبيتربى على إنه يدافع عن علم بلده. طبعا أكيد الشخص المصري الدم كان بيغلي في عروقه. هو بيقول إنه قال لرؤسائه اللي حصل وهم رفعوا الموضوع للحكومة. طبعا موضوع زي كده أكيد مش هيتاخد في يوم وليلة، يعني مش هيتاخد قرار في يوم وليلة، هياخد وقته على بال ما مثلا وزارة الدفاع تتصل برئاسة الجمهورية، ورئاسة الجمهورية تاخد خطواتها علشان تكلم وزارة الخارجية، وزارة الخارجية تشوف تقرر ايه اللي هتعمله، وتعمل اتصال بالجانب اللي حصل منه الخطأ، وبعدين يجي رد. فالموضوع ده طبعا اكيد هياخد وقت. الشاب المصري اكيد في الوقت ده هو كان عنده 23 سنة، ما فهمش الموضوع بالشكل اللي احنا بنتكلم فيه ده. انا دلوقتي بتكلم بعد الموضوع ما حصل ب 25 سنة ولا اكتر، 30 سنة مثلا، صح؟ 30 سنة تقريبا، سنة 90 للنهاردة 30 سنة. انا نفسي في الوقت ده برضو كنت صغير قوي، واكيد تفكيري في الحاجات كان هيبقى اقل خبرة ومش مستوعب ايه اللي بيحصل. المهم ان الحادثة دي حاصلة، والولد دمه بيغلي بسبب اللي شافه وبسبب اللي احنا ربينا ولادنا عليه من سنة 67، سنة 48 كمان، 67 وبعدها مثلا حرب 73، وكمان جم قالوا في معاهدة سلام، لكن معاهدة السلام مش ما بين الحكومات، مش ما بين الشعوب. موضوع فيه في التربية في غل كتير قوي داخل النفوس، وطبعا هيفضل الغل ده موجود طول ما الجانب المغتصب هو مغتصب، وطول ما هو كل شوية بيجدد المشاكل مع الناس اللي حواليه. اللي حصل ان الشاب دون فكر انه يحاول يصوب بندقيته على الراجل اللي عمل اهانة للعالم ده، وهو قناص بيعرف كويس قوي يستخدم السلاح، فقال هستخدم سلاحي
أقتل هذا الشخص. تيجي المشكلة أكبر بقى، يحصل مشكلة في قلب فلسطين، جوه فلسطين، في أحداث القدس، إن جماعة إسرائيلية، جماعة من الصهاينة عاوزين يرفعوا هيكل، حاجات في عقيدتهم، دخلوا الجامع وهم بيعملوا الموضوع في يوم فيه 4000 مصلي. فطبعا أكيد ال 4000 مصلي وقفوا ضدهم، دول عاوزين يعملوا حاجة ودول عاوزين يعملوا حاجة، كل واحد بيدافع عن عقيدته، ومفيش حكومة عادلة تاخد الموقف الحيادي علشان تفصل ما بين الناس دول. وعلى فكرة الموضوع ده دايما بيكون موجود، يعني هنلاقيه في كل بلاد الدنيا، الموضوع يوصل إلى العقيدة والحكومة في صف ناس ضد ناس، فبتبقى العملية مطحنة. وبالفعل حصل إن ناس كتيرة بعد أيام من حادثة العلم دي، ناس كتيرة من الفلسطينيين في قلب بلدهم، في قلب جامعهم، اتقتلوا على ايد الصهاينة. تفكر الشاب هنا انه لا، ده انا هغير الخطة بتاعتي تماما، انا بقى مش شخص عمل غلطة تجاه العلم بتاعي هقتله، لا ده انا بقى هروح اتمرن. هو اصلا كان شاب رياضي بيلعب، فيما اذكر يعني بيلعب كاراتيه، وبنيته الجسدية كويسة، سن 23 سنة، يعني في سن قمة اللياقة البدنية. وراح مزود كمان بقى، خطط ان هو هينزل من على التبة بتاعته، يدخل جوه الحدود الإسرائيلية، يحاول ان هو يهاجم الإسرائيليين ويقتل منهم أكبر عدد ممكن. وهو طبعا أكيد كان حاطط في دماغه ان في اللحظة دي هينال الشهادة ويبقى دخل الجنة. أكيد علشان يوصل لأنه يقدر يعمل ده، يعني أنا متصور كده، أظن إني مرة من المرات قريت أو سمعت، لما بقول لكم الموضوع من 30 سنة، ويمكن أنا آخر مرة سمعت عن الموضوع ده كان من حوالي 10 سنين مثلا، إن هو اتدرب في قلب القرية بتاعته أو في قلب المكان اللي بيتمرن فيه في أيام الأجازات اللي بينزلها، مرن نفسه علشان يقدر يحمل أكبر عدد من الذخيرة معاه. على فكرة الخزنة دي اللي هي بتاعت البندقية اللي بتشوفوها في الأفلام كده عمالين يشيلوها ويرموها، دي تقيلة، فلما يكون معاك واحدة هي تقيلة، لما تيجي تحط كمان 2 3 هيبقوا زي الداهية. فلما تيجي عاوز تشيل 640 طلقة، يعني حوالي 20 خزنة واكتر بقى، يعني تقريبا لو كل خزنة مثلا عادة الخزنة المفروض يكون فيها 30، عادة بنعبيها اقل 3 طرقات علشان ما تبقاش ضاغطة على السوستة. الناس اللي قضوا الخدمة العسكرية وليهم علاقة بالجيش او بالرماية عارفين الموضوع ده، لما بنيجي نعبي الخزنة بنخليها ناقصة 3 طرقات. يعني هو بالتقريب كده كان عاوز له حوالي 20 او اكتر من 20 خزنة عشان ياخد ال 640 طلقة دول. 20 خزنة حاجة زي التهمة يعني. النهاردة انت تقوم حاطط حاجة مثلا كده وزنها حوالي 10 15 كيلو وعاوز تجري مسافة طويلة جدا وتنفذ اللي انت عاوز تعمله، وبعدين في حاطط طبعا انت في حسبانك ان لو ما حدش اصابك انك عاوز ترجع المسافة دي كلها تاني. المهم هذا الشاب بعد ما عمل تدريباته وحس ان هو في اللياقة البدنية انه يقدر يعمل الموضوع ده، قرر انه ينفذه يوم 26/11 اللي هو بيناسب النهاردة. وصل الشاب داخل الحدود اللي فيها الكيان الصهيوني، وقدر فعلا انه يكمن لناس من الجيش وهم جايين بعربية جيب وأتوبيسين كمان، وكانت النتيجة انه قتل 21 من العساكر الإسرائيليين أو الضباط، خلطة يعني، وأصاب كمان حوالي 20، وأتلف معرفش عربيتين، ده الكلام اللي كان محطوط في المحاكمة يعني، وأتلف عربيتين وعرف كمان يرجع يجري لحد ما وصل داخل الحدود المصرية. وهم طبعا اكيد كانوا بيطردوه. خلي بالكم ان موقف زي كده ده مش فيلم انت بتتفرج عليه، ده شخص بني ادم حقيقي بيعمل الموضوع ده. انت تو ما بتسمع صوت طلقه او صوت عربيه كاوتش عربيه بيفرقع بتلاقي اعصابك كلها بتتهز، بتلاقي نفسك مش قادر تجري. فهو علشان يقدر انه يعمل ده كان مجهز نفسيا وقادر انه ينفذ ده، وربنا كرمه بانه يعرف يرجع تاني يدخل الحدود المصريه. في الحتة دي بقى ان هو بعد ما دخل الحدود المصرية قاعد تحت شجرة، والجنود الإسرائيليين بيحاولوا ان هم يقتنصوه. ناس بتقول او معلومة بتقول ان هو اصيب في راسه، ومعلومة بتقول لا ده هو ما اتصابش في راسه. في كلتا الحالات لما شفناه، لانه بعد كده حصل له استضافة في بعض البرامج والجرايد، مفيش اي اثر في دماغه ولا اي حاجة، ففي الغالب ان ما حصلش اصابة في الرأس. ونجي وصل الشاب دخل جوه الوحدة بتاعته تمام، وهو ما فيش أي إصابة فيه شديدة. سلم نفسه لقائد الوحدة بتاعته، اللي طبعا أكيد اكتشفوا إن هو أخذ خلي بالك أنت وأنت جندي عشان توصل للخزنة دي لابد إنك تروح لمخزن السلاح، ومخزن السلاح ده مش سهل إنك توصل له كده. ممكن يكون هو استغل
يوم يكون هو خدمة سلاح، يعني واقف على السلاح، خد الخزن بتاعة البندقية وخد له بندقية واتنين يمكن، وراح نفذ العملية. لما رجع أكيد كانوا اكتشفوا إن الخزن دي نقصت في أكتر من 20 خزنة، وفي حد ذاتها دي لوحدها كده قضية تودي في داهية في الجيش. يعني أنت لو واقف خدمة والسلاح بتاعك ضاع منك، أو ضاع منك الخزنة، أو ضاع منك طلقة واحدة، ممكن تعمل لك مشكلة كبيرة جدا. ده مش بس بقى طلقة واحدة، ده خد 20 خزنة ب 640 طلقة راح ورجع من غيرهم. ففي حد ذاتها دي لوحدها قضية ممكن تجيب للواحد 10 سنين، بعيدا عن ان ايه هو اللي عمله في الطرف التاني. قائد الوحدة بتاعته حسب هو ما بيقول اللي هو سلم نفسه له، قابله بترحاب شديد وعملوا معاملات الأبطال. وبالفعل لو كان هذا الشخص مثلا في حرب 73 أو في حرب معلنة ما بين بلدين وقتل 20 شخص أو أكتر وأصاب عدد تاني من جنود العدو في الحرب، أكيد كان هياخد نجمة سينا، أكيد كان هياخد لواء الشرف من البلد بتاعته في أي بلد كان. لكن برضه في أي بلد كان اللي هو عمله ده من غير ما يكون حد مصرح له إن هو يعمل ده، ومفيش حرب معلنة بين البلاد، فمن المؤكد في أي بلد في العالم هيتحط قدام المحاكمة وهيصدر عليه حكم نتيجة لعدة تهم، يمكن يكون آخرها اللي هو عمله تجاه العدو. يعني لو شفنا القاضي العسكري اللي حكم عليه بالسجن، يمكن وهو بيحكم عليه عشان قتل 20 شخص، لا طبعا هو مش عشان قتل 20 شخص من العدو، لا انت علشان لم تلتزم بقواعد الجيش، ما سمعتش اوامر رؤسائك، لما رؤسائك قالوا لك احنا بلغنا وانت ما انتظرتش. كل الحدوته تتعلق بعلاقتك انت بخدمتك وببلدك، وبناء عليه في قانون العسكرية زي ما بقول كده، طلقة واحدة ممكن تضيع منك وانت واقف في الخدمة كده وبتبدل الخزنة، بتعد كل الناس اللي قضوا الخدمة العسكرية عارفين الموضوع ده، بتعد الطلقات وانت بتسلم الخزنة، لو ناقصة طلقة واحدة هتحطك في السجن على طول في الوحدة لحد ما اشوف فين الطلقة دي، وهنفضل ندور عليها في الرملة لحد ما نلاقي الطلقة موجودة فين، وهتعاقب على الإهمال لأن ضاع منك طلقة واحدة. هذا الشخص بكل الناس اللي قابلوه، وبعد كده طبعا هو تحول للمحكمة وراح المحكمة، وفي قلب المحكمة في صحفيين وفي محاميين وفي ناس موجودة من الشعب، الكل بيمجد هذا الشخص ومحدش بيختلف على انه بطل شعبي. لكن امام الحكومة اللي مسؤولة امام الدول الاخرى وامام العالم اجمع هذا، وامام القانون اللي اقرته الدولة، هذا الشخص عمل مخالفة. ايه الفايدة من الحدوتة دي؟ اكتر من حاجة في قصة هذا الرجل انا بقولها النهاردة، لان فيها اكتر من فايدة لاكتر من شيء، ولابد ان احنا نحاول نوسع صدورنا واحنا بنتكلم عن الموضوع، ونوسع مداركنا واحنا بنناقش الحدوتة كلها كده. الحكومة ما اخدتش ضده قرار مثلا انت قتلت ناس الحكم هو الاعدام، ما كانش هو ده الحكم، وده دليل على ان موضوع قتله لناس قتلوا دول ما كانش القضية الأساسية. يعني الحاجة التانية إن هو اتسجن وقعد فترة سجنه كاملة وخرج وعاش في قلب البلد. وده يرجعنا لإيه؟ لو فاكرين الفيديو أو القصة بتاعت سليمان خاطر، هحط لكم وصلة هنا، أظن أنا كنت عامل فيديو عن سليمان خاطر، وسليمان خاطر كان مات وهو في السجن، وأشيع في الوقت بتاعه ان الكيان الصهيوني المساد الاسرائيلي قدر ان هو يخترق مش بس يخترق مصر، لا ويخترق السجن ويعدي من اسوار السجون ويوصل لانه يقتل مسجون جوه السجن، او غالبا فيما اذكر يمكن كان في المستشفى. المهم ان اشيع ان هم قتلوا، ان وفاة سليمان خاطر كانت بكفاءة وبانتقام، وان اي حد يا جماعه، وده اللي بيحاول دائما عدوك يوصله لك، اي عدو كان، اي عدو هو بيحاول يوصل لك ايه؟ انت لو عملت اي شيء ضدي انا لابد هنتقم منك وهجيبك من قلب بيتك من وسط عيالك، هموتك ويمكن اموتك انت وعيالك، هولع فيك في قلب شقتك، ولو انت مسجون في قلب السجن هوصل لك وهموتك. ودي مش حقيقه، ويثبتها لنا قصه محمد حسن. ده مش سليمان خاطر كان قتل 7 تقريبا فيما أذكر وأصاب عدد حاجة كده يعني، تمام. محمد حسن بقى ده الموضوع أكتر من كده، ده دخل لهم الحدود
وقتل منهم 21 وأصاب 20 وأتلف لهم اللي أتلفوا، ورجع وقعد في قلب السجن على قد ما قعد، وخرج وعاش جوه البلد ومحدش قدر يعمل له حاجة. الحمد لله رب العالمين. ونسأل الله ان هم ما يعملوش، لان لما هم هيعملوا حاجة هيرجع انت تضطر انك تعمل قصادهم حاجة، وانت تعمل وهم يعملوا، ويفضل الشر دائما موجود بين البشر، واحنا مش عاوزين كده. يعني احنا عاوزين على الاقل جالك جار مقرف، اديك عايش بقى، حاول انك تتعايش معاه يعني. يبقى دي نمرة واحد. محمد حسن لما اتحاكم على المخالفات اللي عملها امام القانون بتاع بلده. الناس كلها حتى الضباط اللي كانوا مسؤولين عن انهم ياخدوه ويودوه ويجيبوه كانوا بيقولوا كده، يعني بنشتري له حلويات وبنتصور معاه وبنعامله معاملة البطل. فالرأي الشعبي حتى من الضباط، شرطة او جيش او الناس اللي المفروض ان هم قابضين عليه، هم بيعاملوه على انه بطل. لكن امام القانون، قانون لابد انه ينفذ. واكيد هو لما دخل السجن كان بيعامل اكيد مش عايش في 5 نجوم يعني، لكنه كان الناس كانت محترماه، لانهم فاهمين ان هذا الرجل ده مش مجرم يعني واحد قطع طرق ولا حاجه، ده واحد كان بيدافع بالفعل عن البلد. وزي ما بقول تاني، لو كان في حرب 67 ولا في حرب 73 ولا حتى في حرب 48 كانوا اكيد هيدوله نشان. نيجي لنقطه تانية يا جماعه انا عاوز اناقشها، ويا ريت الناس تحاول تتفهمني. محدش يزعل ويقول ان انا ضد حد او على حساب حد او بروج لحد على حساب التاني. انا راجل بره الموضوع بعد 30 سنة بعيد عن الناس دي، شفت الناس دي بس من خلال المعلومات زي ما اي حد بيقرأ عنها، وبحاول ان انا اضفي خبرتي عليها وافكر فيها بعيدا عن اي المشاعر اللي تأثر علي. محمد حسن لما خرج اخذ الشهادة العسكرية بتاعته، كلنا عارفين طبعا لما تخلص الخدمة العسكرية بتاخد شهادة عسكرية. شهادة الخدمة العسكرية بتاعتك لابد تكون الاسم كده أفضل اسم، قدوة حسنة. قدوة حسنة ده على حسب علمي أيام يعني من 30 سنة فات. لو أنت واخد قدوة حسنة دي، لما تروح تتعين بقى في التربية والتعليم، تروح تتعين في وزارة الصحة، تروح تتعين يعني لو أنت خريج طب ورايح تتعين في وزارة الصحة قدوة حسنة تتعين على طول. لو أنت مثلا خريج تربية ورايح تتعين في التربية والتعليم قدوة حسنة تتعين على طول. لا وهكذا. إلى جانب كمان اذكر ان كان بيقول ان في معظم هذه الشغلانات، يعني حتى المدرس اللي رايح يشتغل في التربيه والتعليم بيقولوا ان في حاجه اسمها استعلام امني. اكيد محمد حسن بما انه خالف التعليمات العسكريه الشهاده بتاعته جت سيئه، وده معناه ان لما هيروح في اي مكان علشان يتوظف مش هيتقبل قانونا، لا يقبل. دي نمره واحد. يعني قانونا انت لما يجيلك واحد بشهاده سيئه ده معناه ان الجيش بيقول لك يا عم ان الراجل ده غير ملتزم. طب انا شغاله ازاي عندي يعني؟ الجيش اللي هو المفروض انه رمز الالتزام بيقول لنا الراجل ده مش ملتزم، بغض النظر بقى عن هو مش ملتزم في ايه. طب وانا عاوز اشغل مدرس مثلا بيقولوا لي مش ملتزم. طب انا هقول له بقى تعالى لي الساعه 7 الصبح مش هيجي، ده ابسط حاجه يعني. هقول له مش عارف ايه مش هيجي. طب لا ده اكتر من كده بقى كمان. هيجي الفكره ان الشهاده دي مثلا المفروض انها تتغير بعد فتره او حاجه كده يعني في القانون، المفروض مثلا بعد ما يمر 3 سنين، بعد ما يمر 5 سنين، زيها زي اي حاجه المفروض انها تتشال من الملف بتاعك وتتغير وهكذا. طبعا الموضوع ده بيطول او بتزيد المده بتاعته وبتقل بناء على قدر حجم القضيه وبناء على تقييم الشخص اللي المفروض انه يقول ان انت كويس. يعني انت دلوقتي جاي لي بتقول لي اديني شهاده، عارفين كده زي شهاده الخبره، وانا دلوقتي المفروض ان طبعا شهاده الخبره اللي بتتعمل مزوره دي كده وبتاع، طب دي ما في حد ذاتها مسؤوليه قدام ربنا. انت بتشهد ان في شخص اشتغل عندك مثلا وان هذا الشخص ملتزم وانه كويس واذا كان ده مش حقيقي، والشخص مثلا دخل في شغل وبعدين حصل مشكله جوه الشغل ده، فانت مسؤول قدام ربنا عن اللي حصل ده. فنيجي دايما نحاول نحط نفسنا مكان الشخص التاني. يعني ايه؟ انت رايح تطلب شهادة بانك حسن السير والسلوك، وفي شخص مسؤول قدام ربنا وهيسأل قدام القانون اذا ادالك شهادة بان انت حسن السير والسلوك وبعدين حصلت منك مشكلة. حط نفسك حضرتك مكان، سامحوني انا مش لاقي يعني مش عارف ازاي اروح بالكلام شوية علشان ما يضايقش حد. حط نفسك مكان ضابط امن الدولة اللي المفروض انه يقول عنك انك حسن السير والسلوك. هل
حتى والدك أو والدتك يقدر يضمن في الحالة دي إنك شخص نتيجة لموقف ما صار الدم في عروقه جدا، مش بس اتخانق مع جيرانه، مش بس اتخانق مع مراته، مش اتخانق مع اخوه ولا مع حد، لا ده عدى الحدود وعمل وعمل وعمل، بطل، ما بنقولش لا. لكن لما انا اجي اقول له بقى تعالى يا بطل بنفس الدماغ دي، بنفس الفكر ده، بنفس الدم ده، اشتغل في مدرسة والتلامذة يتحولوا حوالين منك زي الشياطين، يتنططوا ويتعملوا، هل انا اقدر احكم ايه هيكون رد فعلك؟ اشتغلت حتى حارس مخزن وجي حد بيترازل معاك ولا بيتناقش معاك في حاجة ولا واتنرفزت، هل اي حد يقدر يضمن ان انت هيكون ايه رد فعلك؟ طبعا الكل دايما بيقول ايه ده بتوع الناس المسؤولين دول هم بيكرهونا، ده هم يا سيد الفاضل صدقني، انا في رأيي الشخصي هو بيكرر، هو ما فيش بينه وبينك اكتر شخصي، بالعكس انت يمكن لو قعدت قدامه هيقول لك برضو كده انا عاوز اتصور معاه وانت بطل وانت كل حاجه تمام، طب اديني شهاده بقى علشان اروح اشتغل بيها، يقول لك ما اقدرش. ليه يا عم؟ ما انا فعلا ما اقدرش، لان انا ما اقدرش اعرف ايه هيكون رد فعلك ده. محمد حسن لما خرج ما عرفش، على حسب اللي عرفته يعني، انه ما قدرش يلاقي شغل، وانه اعانى الامرين بسبب انه الشهادة بتاعته كانت سيئة، وبسبب هو يظن من وجهة نظره ان الاجهزة الامنية كانت ضده وكانت بتحاول انها تعرقل مسيرة حياته. انا اظن ان هو يعني سلوكه وفكره بان في حد مضطهده سلوك مبرر نفسيا، يعني فاهمين ده من علم النفس. لكن لما نحط نفسنا كمان مكان الشخص اللي المفروض ان انت مفكر ان هو مضطهدك، هو مش مضطهدك ولا حاجة، هو بيحاول يعمل شغله بأكبر قدر ممكن من الدقة، وزي ما بيقولوا ايه يعني بيقفل الباب، عارف انت اللي بيقولك الباب اللي يجيلك منه الريح، هو بيحاول ان يقفله عشان ما يجيلوش اي مساءلة وما يجيلوش اي مشكلة بسببك، او ان انت تعمل مشكلة تانية تدخل نفسك في مشكلة وتدخل ناس في مشكلة، وممكن انك تتسبب في حاجة محدش يقدر يتوقعها. والدليل على كده يا جماعة أقول لكم مثلا يعني حدث شبه كده حصل هنا في لندن. إيه اللي حصل؟ شاب اللي هم المفروض إن هم منتمين للجماعات المتطرفة دخل السجن وقعد 2 وبعدين خرج حسن سير وسلوك. بعدين إيه اللي حصل للشاب ده؟ ممكن تلاقوها في الأخبار حوالي سنة كده أو أكتر أو أقل. نتيجة برضو لأنه اللي اداله تصريح إنه يخرج ويعيش بره كان مخطئ، لان هذا الشخص لما خرج وحصل عليه ضغط نفسي وما مش عمل ايه، خد سكينه كبيره كده وخرج على الكوبري وبدا يضرب في الناس بالسكينه. كانت ايه النتيجه؟ انا مش متذكر اذا كان في حد مات، هو قتل حد ولا لا، ولكن كانت النتيجه ان في النهايه الشرطه تعاملت معاه، ضربته بالنار وموتته. وقيل في الوقت ده على طول في الحال ان تصريح له بالخروج كان خطأ، تصريح له بانه يعمل كذا كان خطأ، السماح له بانه يعمل كذا كان خطأ. هتقولي ده محمد حسن هنا هم صرحوا له، ما هو مسموح له بالخروج انه يعيش، لكن انا ما اقدرش اضمن ايه. هنا انا على فكره مش بتكلم على شخص محمد حسن بذاته، انا تاني بقول ده بالنسبه لاي حد في الدنيا، بالنسبه لاي دوله هيبقى بطل، لكن هيجد هذه الصعوبات برضو في أي مكان في الدنيا في الغالب. ليه؟ لأن الناس اللي مسؤولة عن إنها تقول لك هذا الشخص مضمون إنه يعيش ما بين الناس وما يعملش، ما يتنرفزش على حد يقوم عامل معاه مشكلة كبيرة غير متوقعة، محدش هيرضى يدي الرأي ده. حتى لو جبت أجدع دكتور نفساني هيحاول إنه يقول لك ما اقدرش، ما اضمنش. وبالتالي الشخص هنا هو لما عمل الموضوع ده ما كانش طالب شهرة، ما كانش طالب انه ياخد نشان، من المفروض انه كان متوقع انه هيحصل له محاكمة. واظن ان هو لو كان من النضج في السن دي كان هيبقى عارف ان عقبات ده هتبقى اكيد هي دي اذا نجا من الموت. حاجة تانية مهمة جدا عاوز ان انا الفت النظر ليها، ان بكل اسف برضو فيما علمت عن موضوع هذا الشخص، عن موضوع شخص محمد حسن بعينه،
إن بعض الناس استغلت اسمه، قالوا ده هو واقع في أزمة، وبدأوا يلموا له فلوس في بلدان عربية، وهو الراجل بيقول أنا ما حدش اداني أي حاجة من الحاجات دي. فيبقى يا جماعة يعني زي ما بيقولوا كده، أنا يعني مش لاقي مثال يقال يعني. الراجل في أزمة، الراجل في مشكلة، تلموا فلوس على حسه وبعدين ما تدلوش الفلوس، وهو يبقى شايل الجميلة، وهو يبقى وطبعا أكيد هيحاول مثلا على قد ما هو قادر يدخل في مشاريع. لو جه بعد كده يطلب معونة ولا حاجة من أي حد، يبقى الناس يقولوا يا عم احنا ما ادينا لك، احنا ادينا لك قبل كده، أنت عاوز إيه تاني؟ من ضمن الحاجات كمان إني يا ريت ما نحاولش نستغل الناس ونستغل اسم الناس، لان في النهايه اللي انت بتاخده ده مش حلال يعني، وانت هتروح بيه فين؟ هتروح بيه فين يعني؟ انت لميت فلوس باسم شخص ما وما اديتلوش الفلوس دي واخدتها انت، هتروح بيها فين يا عم؟ هتروح بيها لحد فين يعني؟ هتاخد فلوس تصرفها وبتاع، وفي النهايه كله غثاء يعني، وهتقابل في النهايه وجه كريم وهتتحاسب على اللي انت بتعمله ده. يعكس لنا يا جماعه الموضوع ده كله حتى الان ان المعاهدات اللي بتتم ما بين الحكومات، اذا ما قدرش الشعوب انها تسامح بعضها، هيبقى دائما ان المعاهدة ملهاش اي لازمة. الى الان هنلاقي ان المعاهدة اتعملت ما بين الحكومات من ايام انور السادات الى اليوم، نلاقي ان الشعوب رافضة بعضها، ورافضة بعضها بشكل مشاعر، وهي مشاعر مبررة اكتر منها حقائق. يعني أنا إلى الآن بفتكر إن قريبي مات في الحرب وهو ضد الصهاينة، أنت بتفتكر إن قريبك مات وهو في الحرب ضد الصهاينة. وبما إن الشعوب العربية دمها سخن قوي مش زي الشعوب الأوروبية، صعب جدا إن الموضوع يتنسي في على مدار حتى 50 سنة، عكس الأوروبيين اللي بعد الحرب العالمية بعد ما كانوا كلهم بيقتلوا في بعض، قدروا إن هم يتصالحوا مع بعض وقدروا إن هم يتعايشوا مع بعض. ولكن نخلي بالنا ان دائما المشاعر البشريه هي عامله كده زي النار اللي تحت الرماد. يعني اذا حصل اي حاجه ما بين مثلا اي شعوب اوروبيه ولا حاجه، فهتكون النتيجه ان كل اللي كان حاصل ايام الحرب العالميه هيطلع على السطح، والكل هيبدا يفتكر ده قتلوا جدنا، ده قتلوا عمنا، ده حقيقي، دي حقيقه نفسيه بشريه. محمد حسن دلوقتي فيما أظن يعني على حسب آخر حاجة كنت شفتها أو سمعتها عنه، إن الراجل بيحاول يشتغل بإيده وبيحاول إنه يعيش، غير الشهادة بتاعته فيما أظن بعد سنين طويلة. ما عندوش دلوقتي الحق إن هو يشتغل يعني، عنده أكتر من 50 سنة النهاردة، يمكن 53 سنة ولا حاجة، لأنه مواليد 67، فهيكون راجل كبر في السن. بنقول تاني إن اللي هو عمله هو جزاؤه بقى عند ربنا، يعني اللي انت عملته كنوع من الثورة لكرامة بلدك ده ما حدش هيعرف يجازيك عليه غير ربنا. اي شيء حصل ضدك يا محمد ما حصلش ضدك بالاسم كده، وانما هي زي منظومة عمل. واي شيء يا جماعة بيحصل عند حد متخيل ان ابنه ممسوك ظلم، انا تاني بدخل نفسي في نقطة ممكن تزعل مني ناس كتير، لكن انا بحاول والله اهون عليكم. اللي ماسكينهم دول مش شياطين عاوزين ينتقموا منكم وخلاص، وعايزين يزعلوا الام على ابنها، وعاوزين يزعلوا الاب على ابنه، وعاوزين يبهدلوا عيالكم. ولكن هم لانهم مش متاكدين عيالكم ممكن يعملوا ايه. ابنك مشي في يوم من الايام، ابنك مشي في يوم من الايام مع ناس ممكن يجروه لموضوع الارهاب. جه امن الدولة عرف الموضوع ده، مسك الولد. ما عندناش حاجة كده نمسكه بيها قانونا انه يتحط في السجن، لكن انا وانتو الاب والام وبتوع امن الدولة متأكدين ان ابنهم عمل الغلطة دي، وان يمكن لو كانت ساب 6 اشهر كمان ولا حاجة كان دخل في مصيبة مفيش راجعة منها. طب هم ماسكين ابننا ومفيش عليه قانون ومفيش. طب يا جماعة خلوا بالكم، هم بيحاولوا يأمنوا شغلهم، دي اكيد دي نمرة 1، وما يبقوش عملوا غلطة في شغلهم عشان ابنكم ما يخرجش وبعدين يعمل مصيبة فيرجع يتقال فين الضابط بقى اللي خرجه. وممكن الضابط ده بسبب ابنكم يلبس الجلابية، هو مش عاوز ده، وده شيء يعني مبرر، لو انت مكانه هتعمل كده. الحاجة التانية ان هما برضو يأمنوا ابنكم انه ما يدخلش نفسه في مشكلة كبيرة يكون عقوبتها الاعدام، بدل ما هما ماسكينه قابضين عليه ومقعدينه في السجن.
بقدر الإمكان أنا نفسي إن محدش يزعل، ونفسي إن ربنا يا رب يا رب يا رب يفك أسر كل سجين، ويا رب الناس تفهم إن العلاقات مش عداوة. أنت بتحاول تعمل شغلك واللي قصادك بيحاول يعمل شغله، وكل واحد بيحاول إنه ياخد بقدر الإمكان اللي ما يعملوش مشكلة. انت زعلان على ابنك، انا فاهمه طبعا، انت زعلانه على ابنك وابنك وحشك ومش مطمنه عليه، لكن لو انت مكان الشخص اللي ماسكه يمكن كنت تاخدي نفس الموقف. واذا رجع لانك ابنك، لو ابنك رجع، هل هتبقي قادره ومتاكده انك هتعرفي تحطيه جنبك كده وتخليه ما يخرجش ويعمل مصيبه تاني زي اللي كان عاوز يعمله، حتى لو ما كانش عمل يعني اصل في بعض الناس يقول لك ايه ده ما عملش حاجه، ده هم مسكوه. ما هم مسكوه ليه؟ ما في ناس كتيرة تانية ما مسكوهمش، هم مسكوه علشان عندهم شك، وبعدين ما عرفوش يجيبوا دليل أكيد علشان القاضي يديله حكم. طب والقاضي اداله حكم ورجعوا مسكوه تاني، ما هم مسكوه برضه ليه؟ لأن هم متخيلين أو في اعتقادهم أو في فهمهم ومن التحريات اللي هم عاملينها، حاطين في دماغهم فاهمين كده إن هو لسه برضه لو سبناه ممكن يجيب مصيبة، فبدل ما نسيبه ويخرج يمسك له سكينه ويقعد يعمل زي ما بيقولوا كده. فانجلترا هي اللي احنا كل يقول لك حقوق الانسان، اوروبا في النهايه عملوا معاه ايه؟ ضربوه بالنار. خلاص ما فيش حل تاني. مش هيمسكوه بقى ويقعدوا يعالجوا فيه نفسيا، مش هيمسكوه يقعدوا يقولوا حقوق الانسان. هو ده اللي عاوزين يا جماعه. وندعي ربنا دايما ان ربنا يهدي ولادنا، ندعي ربنا ان ربنا يهدي الناس اللي عاوزين يعملوا مشاكل لاي حد ان كان، ويعرفوا يعيشوا بحب وبسلام. ادعوا لأولادكم ان ربنا يهديهم وما يدخلوش في مشاكل وفي حاجات ملهاش اي معنى وملهاش اي لازمة. يا رب الفيديو ما يزعلش الناس، والناس تاخده مني بحب زي ما بنتكلم دايما مع بعض. واتمنى ان الناس تحاول انها تشوف الفيديوهات للاخر. احنا الحمد لله رب العالمين فعلنا القناة وبدأ ينزل لينا اعلانات. نتمنى ان احنا نبدأ نجمع فلوس على الاعلانات دي علشان نقدر نتبرع بيها للناس اللي محتاجة لها. هدف القناة الاساسي زي ما حطينا على فيديوهات كتيرة ان اعلانات على الفيديوهات هتجيب فلوس، والفلوس هنتبرع فيها. اول سنة الدخل رايح للامم المتحدة. ليه الامم المتحدة؟ لان اغلب الناس اللي بتعاملهم الامم المتحدة واللي بتساعدهم هم مش ناس في اوروبا وامريكا واغنياء ومرتاحين، هم في الدول الفقيرة، واغلب الدول الفقيرة فيها عرب وفيها مسلمين، وهم بيعرفوا يروحوا. انا مش هعرف اخد $20 ولا $100 ولا حتى لو $1000، مش هعرف اخدهم واروح مخيم اللاجئين في المكان الفلاني واديهم فلوس، ما عنديش ده. فمين اللي هيقدر يوصل ده للاجئين؟ هي الامم المتحدة. يا رب الفيديو يعجبكم، واشوفكم يا رب دايما في فيديوهات تانية جديدة على خير. السلام عليكم.